السلام خوتي، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قصة ديال دليل السجين اللي كنعبر بها والله الا من القلب، وديما كنقول لكم سلك تبع البطيخ. الموضوع ديالنا ديال دليل السجين هذا النهار 2012 شهر 6 في 15 في عين قادوس، ترويج المخدرات داخل المؤسسة. هذا الموضوع اللي هذا النهار نعطيوه ب les détails اللي نفسرو لواحد ال fan ديالنا، لواحد لصحابنا كاع اللي كيبغينا واللي ما كيبغيناش، اللي يقول هضره زوينة واللي يقول هضره خايبه، حنا معاه. كما العادة كنا تغنينا مع واحد العائله، ديما كنتغنوا مع عائلات، ماشي واحد ولا جوج ولا ثلاثه، فهمتيني؟ حيت حنا في واحد البلاصة اللي هو القوي تياكل الضعيف، يا ماديا يا معنويا. واحد العائلة اللي كنا دابزنا معاهم، تغنينا، وقعوا شي مشاكل في نفس الوقت، كما كنقولوا ريحه الشحمه الشاقور. صافي دابزنا، تغنينا مع بعضياتنا، وقع شي حاجه، شي سوء تفاهم اللي هو قليل. تم من بعد هذيك المدابزه شي 3 ايام ولا 4 ايام، كان الاخ ديالي زهير كان عاد خرج من بوركايز، كان ديك الساعة بوركايز مازال discipliné. الحكم النهائي، ما هو الحكم النهائي؟ صافي تيدوز الحكم الاول في عين قادوس، يتحكم، كيدوز في الاستئناف. الحكم النهائي اما تيحيدوا له، كيخليوه ثابت. ما هو الثابت؟ مثلا كان عنده عام كيخليو له عام، ولا نقصوا له، كانت عنده عام وحيدوا له 6 شهور، كيلتحقوا به المؤسسه، كيجيو عنده تيقولوا له حيدوا لك 6 شهور. الله يفاجئها ديما على اي مسجون وسلك تبع البطيخ. صافي من بعد شي 3 ايام انا والاخ ديالي من خرج من بوركايز، صافي خرجت قلت له صافي الاخ ديالي سالي وهاد المشاكل، راك عارف طريق المشاكل كلها عذاب، كلها كسور، الدرهم والمشكل ما كيتلاقاوش. بنادم كيخدم على راسو كيدير المشاكل ما عمرو يوصل. ديما دير راسك ما كتعرفش، دير راسك ما كتفهمش، فهمتي؟ لا زيدي بينتي راسك راك كتعرف غتلقى بزاف د المشاكل. التحقوا بنا رجال الشرطة واحد الحومه اللي هي بن دباب باب السفر بالخياط. كنا داك الساعات قابضين واحد الحومه فيها وداديه، ناس قبلونا ولاد الحومه، ولينا المراقبه، عارف كنأديو واحد الخدمة اللي هي من القلب. واحد النهار جا الشهر، مشينا كندورو على الحوانت كنتخلصو، توقفوا علينا رجال الشرطه، كنزلوا بالفراده، وقف انت، وقف انت، شنو هادشي الشاف؟ الله يخلي لك الصحيحه، يقول لي شنو هادشي؟ راني ما عارفش. طلع معانا خويا مازال ما ضارب شهر، شهر في ال civil مازال ما ضاربو ال civil، هو تنقول له حنا على برا. هزونا كيهبطونا المنطقة الثالثه، الضرب فينا، سبان كذا هادي، ما حتى حنا شي شوية ماشي تعنفنا معاهم، تشدينا الغوات، راه ما دايرينش، راه كذا، الظلم هذا. صافي قدمونا. الاخ ديالي الاخر كان قبل منا بيومين تقدم عند وكيل الملك ورخاب سراح مؤقت، سراح مؤقت هو يبقى يحضر مع على برا ال civil. تعتقلنا حنا، طالب امر وكيل الملك بالتمديد وباحضار الاخ ديالي والناس اللي عندنا معاهم المشكل. لقاونا عند الوكيل، كيقولنا استشاره. استشاره هي مثلا ملي كنتقدموا عنده كيولي رجعنا للجيو، كنجلسوا استشاره باش يستشر مع رئيس الغرفة واش اما الاعتقال ولا نخرجوا. بقينا جالسين حتى ل5 د العشيه، كنا جالسين انا وجوج خوتي، شنو هادشي؟ شنو تيجي عندنا البوليسي صاحبنا خونا حبيبنا راك معتقل. بقيت تنقول شنو هادشي؟ انا معتقلين واحد ضد واحد العائلة اللي هما نسابنا وعندنا تنازلات، بالله هادشي راه غير ضرب والجرح. وتم الاعتقال ديالنا. باش ما نطولكمش في الموضوع، واحد ال fan ديالنا لقينا واحد ال commentaire قال لك ما تبقاش تزرب في الهضرة، حنا وكان جينا نعطيو داكشي ب les détails تلقى ساعتين د المكانة، كنحاولوا نختصروا ونزربوا شوية وراك عارف سلك تبع البتاخ. تم الاعتقال ديالنا العين قادوس، داكشي راه في 2013. هبطنا داك الساعات الحبس، من هبطنا بواجده شكون قبض؟ كان قابض واحد الموظف اللي ما نقدش نسميه، ولد حومتنا، كان عاد جابوه من عين عيشه، السي هشام حنا نسميوه كاع. ماشي مشكل. سي هشام جابوه لعين قادوس، صافي زمت عين قادوس. قادوس ما كيدورش فيها الحشيش، عين قادوس ما تيدورش فيها المخدرات. داروا واحد 8 د الموظفة service général، ما كيديروا والو، غير كيدوروا غير على حس المشكل ولا الحشيش. دخلنا هبطنا بواجده، السلام عليكم بخير كذا كما العاده، ما كانش زبط هبط. نهضر لكم دابا على عين قادوس، زبط هبط راه بدات بوركايز. جلسنا قلبونا حوايجنا كذا، عطيناهم لحتنا، سميتك كنيتك كذا، عطاونا رقم الاعتقال. رقم الاعتقال هو واحد الرقم اللي كيبقى عندك باش تجيب به حوايجك من الزياره، باش لو وقع شي مشكل كتعطي غير رقم الاعتقال ديالك. رقم الاعتقال يكون 600 وكذا، انا ديما تنقول لكم 620. تمينا داخل، وقف داك السي هشام، انا وخويا زهير ومنير وقفنا هاك، السلام عليكم كي داير بخير كذا. قال لي فتاح، منير، زهير، شوف تواقدوا معايا، الحبس راك عارفين كي داير، داكشي القديم راه ما بقاش. وهي موراها بشي عامين باش يتم ترحيل عين قادوس البوركايز. قلنا له صافي يا سي هشام حنا معاك، اللي درتيه هو اللي كاين. كيصدق هو مسكين ما نواهاش هكاك. شنو قال؟ صيفطهم البيت بوحدهم، خوت بثلاثة يونيوني، لا مشكل لا والو، بلا ما عاد ساعة ساعة دق عليا هذا الشريف كدا الرئيس والشاف باغي نتفيك حتى عند خوتي. شنو دار هو مسكين؟ اختصر الموضوع واختصر المشكل. قلنا اطلعوا الجوج ديال التوبة، الدراري راه ضاربين معنا داك الساعات، ضاربين معنا في داك الوقيته. طلعنا دخلنا، السلام عليكم خوتي بخير كي دايرين. دخلنا ال chambre عين قادوس حبس الرواله، ماشي بحال بوركايز كاينين البلايص حجرات، rouleau 4 الكاشات كيحسب لك 2 شبوره و4 ولا 2 شبوره و8 على حسب كل بلاصة وشنو كتمعني وشنو كتعطي الشبوره ديالها. مثلا القنت، لا قبضتي القنت كتاخذ 4 الشبوره جاي في القنت، ثاني قنت فيه 3 الشبوره. دخلنا لقينا الدراري مدوزين معانا مع خوتكم، ما نقولكش راه الدراري كيعرفونا وراكم كتعرفوا كلشي. دخلنا ال chambre، خويا منير تجارى مع مصطفى البلاندي، زهير تجارى مع عوينات ود مولاي عبد الله، انا مشيت للقريه عند السكوتو ود عوين الحجاج. جلسنا بخير خوتي مزيان، راك عارف الليلة الاولى ضيافة كي داير بخير، اللي يقول لك اخويا بن طوطو كي داير مزيان، اللي يفاجئها اللي علاش جايبينك انا كذا، راك عارف كتقول لي في قلبك، والمكتب اللي كتكتبو على راسك ما عندك ما دير. بقينا جالسين دورنا الهضرة، قلنا راه بنادم في كارطي عرب معاهم فيكتاونا للتوبة، راه كيلو د الحشيش راه تقريبا داير 3 د المليون، والحشيش هذاك الكيلو واخا يكون غير الزبل واخا تكون كان شاريه غير بشي 14,000 ريال. اويلي شنو هادشي؟ وافري جوان تقلب عليه للدواء ما تلقاهش. قالوا لهم صافي اخويا الهضرة راك عارف حنا ما بينا لهم حتى شي حاجة. جلسنا تعاودنا داشت شي 5 ايام ولا 6 ايام كتجينا ورقة الزيارة، الزيارة باش نخرجوا عند والدينا نشوفوهم، باش نشوفوا شنو جابوا لنا، واش جابوا لنا شي كويشات، جابوا لنا شي قرابة راك عارف ما يدخشش كارو شي حاجة راك عارف. كيجي نهار الثلاث كتجينا الورقة الزيارة، ماشي جاتنا بسميه ديال فتاح منير زهير، جاتنا غير بالسميه ديال فتاح. حنا شنو درنا؟ ما عرفتي شنو دار فتاح ملي نخرج الزيارة يخرج معايا منير وزهير، عاوتاني غدا جات المنير للزيارة غنخرج انا وزهير معاه، بعدو تجي لزهير الزيارة غنولي نخرج انا ومنير معاه. اذا حنا بواحد الطريقة غير مباشرة بغينا نتريقلو راك عارف التمسمير. باش معروفين فواسه. غير براك مطرق صافي. شدنا الورقة صافي، لبسنا، شدينا الحوايج مع عند العشران، دوشنا. راك عارف خوك عاد جابو جدير، ما جايب لا حوايج لا والو. كما كنقول لكم اخوتي، راكم مدوزين معنا وعارفين بلا كتقول لهذا راه داك الجاكيطه نخرج بها الزياره، خويا داك السريويل الاخر، داك الصنيديله. اي واحد عاش هاد الاجواء واي واحد شاف هاد الشيء، اللي ضارب الحبس، اللي ما ضاربش، حنا كنوضحوا، حنا ماشي كنعاودوا هاد الشيء اخوتي. زعما اسمحوا لي نخرجوا على الموضوع بالله. هاد الشيء كنعاودوا على الحبس راه فسار وفيه التبطيل ولا كذا. كنوري لك غير واحد الطريق اللي ما صالحاش، الطريق راه ما زويناش. كنوريك الزوينة والخايبه باش انت تستافد، باش انت ما تطيحش في نفس المشكل. حنا ديما خوتي حبابي نرى هاد الميساجات اللي كنوصلهم باش بنادم يستافد. حنا ديما كنتكاملوا. الله عاطيك واحد الحاجة ما عاطيها ليش انا، وانا ربي عاطيني واحد الحاجة ما عاطيها لكش انت. اذا خصك توريني ونوريك. هادشي باش الناس د l'Europe فايتينا. نرجعوا للموضوع ديالنا. رجنا الزياره، السلام عليكم. جات عندي الوالده، الخوت كي داير؟ بخير؟ كي داير انت؟ لاباس عليك؟ شنو قال لك المحامي؟ واش كاين شي تنازلات ولا لا؟ وهذه غير قولي لي. قالت لي صافي راه حضرنا مع الناس، مع نسابنا، راه درنا التنازلات. سالينا الزيارة ديالنا، هضرنا غير في الودنين، غير بالمناميه. صحابنا راه كيلو د بطاطا داير بكيلو، 3 كيلو د بطاطا راه دايرة ب3 كيلو. فهمتيني؟ ياك سمعتيني؟ وسلكت بها البطيخ. قال لك صافي صاحبنا، الزيارة الجاية احنا معاك. قلت لهم مرحبا. صافي، السيمانة الجاية طلعنا لعند رئيس الغرفة مع داك. كانت جنحه ابتدائيه، كانت فيها غير الضرب والجرح، داك الشيء قليل، شواهد ما كملتش 18 يوم. كان فيها واحد التصوير ديال واحد الفيديوهات ما طلعوش في الفيسبوك، غير تم الاعلان ديالهم، المشاهدة غير مولاد الحومه. شنو وقع؟ شنو هادي؟ دات معاينة رجال الشرطة ديالها. لينا هبطنا مداوله، تيعطيوني مداوله. اخر جلسه كيجيني الحكام، كيعطيوني انا عام، خويا زهير عام، منير عام ونص، كيعطيو عام للنسيبي اللي تغنينا معاه، راك عارف، عام د الحبس. تدخلي بحال تسلم على الدراري، انا ما تعرف الموظفة شنو كليتي وشنو رايش تما، كتخرج بحالاتك. انا راه ماشي حبس. قلنا الزيارة الجايه. هذا هو الموضوع اللي بغينا لكم تسمعوه مزيان، اللي كنأدي لكم ترويج المخدرات داخل المؤسسة وداخل الزياره. كنخرجوا الزياره، ديك الساعة السي هشام، الدراري راه ضاربين معنا الحبس. بلا ما كنبغي نسمي، راه فواسا كلشي ولاد البلاد، وعين قادوز راه كلها وبطل على راسو، راه ما كاينش البطل، كلها وكيقول لك فولي طياب. كلشي كيبيع الحشيش، كلشي كيلبس البياس، كلشي تيبغي يكون مزيان. ماشي حنا كنوجه انا راسي راني كنت بطل في عين قادوز كنبيع الحشيش، لا، كلها بطل على راسو. ما كاينش ميسي، ما كاينش رونالدو، فهمتيني؟ ولا ربي ما تيخلقش غير واحد. كل شيء داكشي جاري به العمل تأبطيل. ومحد المراة مازال كتولد، راه ما كاينش القتال في البلاد. صافي، خرجنا هذيك الساعات، زيروها زيروها في عين قادوز من المزيان. شنو جبت؟ الجوانات، الشيره هكا ربوعه، راه ضربوا معايا الدراري في ثلاثة د كارتيراب وفي جوج ديال التوبة وفي السبعة ديال التوبه. هكا كيتلواو بميكا سكوتش، تيدخلوا، كنبقى نسرط قرعه سيدي علي. كيدخلوا عندي مالين دار الزياره، كلشي كان مترش، كلشي كان موجود، حشيش، شراب، الدفافش، ما هو دفاش، قطيبة الشوا كاين تماك، تيقطعوه على جوج، كيديروا له باندا د الكاشه اللي دايره، كيقطعوه، تيديروا باندا، تيديروا واحد السلبه على يديه وتيقبضوا. اللي عنده مضى، اللي عنده زيزوار. عين قادوس فيها فنون الحرب. بنادم ناعس، دير معاه العيب، ينوض يقبض مقلة ديال الزيت ويحميها مزيان ويدير فيها السنيده، ويجي انت ناعس ويخويها لك على وجهك. انت جالس تغسل وجهك تخسر. حضي راسك. بنادم كان تيهبط العين قادوس كيبقى يبكي. كيبكي. فهمتوني ولا لا خوتي؟ انا ما بغيش نطيح ولا طيح انت ولا واحد اخر ولا خوك ولا خويا ولا امك ولا امي ولا اختي ولا خوت الاخر في هاد المشاكل. هاد طريق الاجرام باينه، اما سنترال، اما يقتلك شي واحد، اما تولي جانكا كتكون ولد البلاد وفي التالي كدور عند الدراري هما اللي الحوانات. حنا طحنا في هذا الموقف ومازالين صغار، كتضل عند عطيني باش نكمل هاد القرعه، شي دومير كدا، هادي غدا نعطيها لك، هذاك غدا غير كنقولوها، غدا نعطيها لك، نجيب لك الاول فريال ولا دومير كدا باش نكمل القرعة ديالي، نكمل ليلتي. ولد البلاد ال vrai خدام على راسو وتيتهلا في والديه، تعيش واحد الرفاهية، ما متبوعش لا من المخزن لا من عنده، لا اله الا هو الواحد القهار، ولا من عندي ولا من عندك. كما كنقولوا لك، دخلنا من الزياره، دخلنا لل chambre. من دخلنا لل chambre بقينا جالسين كنتهاودو، فين اخوتي؟ بخير؟ شنو تما؟ خوكم بلي بالجوانات كنصيفط معنا، كنعس في الجوج قبالتي السبعه. السبعة عيط لواحد الدري ولد حومتنا، وفين عشيري صاحبنا؟ طلع لي واش كاين شي قطيب ولا شي راسو قايدة ولا اللي كاين. قال انا نديبانيك، راه اللعيبة جاياني على ما ندخل من الزيارة ونتعامل مع خوتي، راك عارف المعامله، مرة عندي مرة عندك. صافي عطاني ديبانيت هذيك الليله، النهار الاول، النهار الثاني، النهار الثالث، هبطنا ل quartier عرب. ما قلت لكم راه حنا طلعونا للتوبه، هبطنا ل quartier عرب، دخلنا لتماك الدراري، فين اخوتي والبنطوطو كي داير؟ كنسلم، خويا كيسلم على صحابو، الاخر كيسلم على صحابو. تغنينا مع واحد ولد الحومه كان محكوم ب20 عام، كان عنده القتل العمد. دبزنا في الكروه الكبيره، راه اللي دار بعين قادوس كيعرف، كاين الكروه الصغيرة اللي فيها ثلاثة والربعه، كاين الكروه الكبيرة اللي فيها الخمسة والستة والسبعة والثمانية والتسعود. وكانت ديك الساعات العشرات الشيابن، العشرات الشيابن، غير واحد الناس كبار كينعسوا تماك. من بعد ما تغنينا جا chef quartier، بدنا خرجنا، لا انتم كتنعسوا في التوبة وهابطين ل quartier عرب وتغنيتوا له. دخلوا الموظفات، دخلوا الرجال. كان ديك الساعات البجغول لا يفاجئ عليه، كان عنده مؤبد، طارق فواز الله يرحمه، حموده الليبي. صافي العشرات الشيابن تينعسوا فيها غير الناس l'âge ديال من 60 للفوق. صافي من دابزنا وحده وداك السيد اللي كان ولد حومتنا، كما كنقول لكم محكوم ب20 عام، خرجنا للساحه، جاو الموظفة داروا بينا، السي محسن، السي املاح، عبد العالي الخصاصي، داروا بينا، جاو صالحونا، طلعنا لل chambre. داز السبت والحد، السبت والحد في الحبس صحراء. السبت والحد هو اكفس نهار في السيمانة داخل المؤسسة ديال عين قادوس. جات اثنين تلقات الزيارات، ثلاث تيتم الارسال من الزيارة لعبد الفتاح فائز بالله يخرج للزياره. كما كنقول لكم بطاطا راك عارف شحال داير، سلكت بها البتاخ. خرجنا، راك عارف، تقول ما عند هذا خويا راه داك الكبوط، خويا راه داك السروال، كاع عاد دخل بوجادي، ما عندك لا pièces لا واخل، داخل غير بداك اللي قبضوك بيهم. تيعملوك الرجال، اي واحد تيطيح في هذا الموقف هذا. خرجنا الزيارة، صافي قبطنا الصخيرة، قبضتها شربتها، طلعت سيدي علي، كنجلس حاضي مع الموظف من هنا ولا من ليه، وكنشوف كذا الاول الثاني كذا، قلت ال chambre طلع. كنسى حيت الوالدة سبقت لها، قلت لها راه ما عندناش التلفازه في البيت، جابت لي واحد البلازما مسكينه، جابتها بلا transport. عيطت لها، مشيت عيطت لها باش نقول لها كذا. جيت تغنيت مع واحد الموظف، بقى واحد المشكل، كيديوني لل cachot، 15 يوم لل cachot. كان قبالتي الداودي، كنت قبالتي في رمضان. عيط لمالين الدار، قلت لهم جيبوا لي الوراق ديال الدواء وكذا، انا متبع بالحسن، عندي شي وراق قدام. جابوا لي الدواء ديالي، ضربت 15 يوم، خرجت سليت بحالاتي. رجعت لل chambre، رجعت لل chambre، صافي اللعاقة بقات داخلة، ثلاثة د الزيارات في السيمانة. مرة كنخرج مع منير انا وخويا زهير، بعد مرة منير وزهير كيخرجوا معايا، بعد مرات انا ومنير كنخرجوا مع زهير. واحد النهار خرجت للزيارة كتجيني 25 غرام، راك عارف التقلاب ما كانش تماك، زيد سفن دكا ندخل، راك عارف غير هاي كامش، غير كامش هاو زيد دخل جيب 25. ما لقيتش كي ندير ندخلها، كنعيط لواحد الدري وريم، واحد مول فلوري راه معروف، واحد الدري ولد لابيطه محكوم ب10 سنين الحبس. قلت لهم هاد اللعيبة راه عندي، بشحال تديوها؟ ما عندي. هي فين يتم ترويج المخدرات داخل الزياره. قال لي ندوها ما عندك ب600 درهم، 12000 ريال. قلت لهم مربوحه، عطاوها لي. عيطت لمالين الدار، قلت لهم هاد المرات قد تجيبوا الزايد. حنا في الزياره، انا كنروج بوحدي، خويا الهي كيروج بوحدو، خويا الهي كيروج بوحدو. الحبس هذا، فهمتي؟ الزيارة الجاية وليت كندير 180 درهم للربع في وسط الزيارة، لا بغيتيه لداخل 150 درهم. صافي، تيجي واحد الدري، هذا جوج، هذا ثلاثة، هذا أربعة. بنادم راه لداخل في البيت، تيقول له خارج اخويا ثلاثة، تيقول له هكا 100 درهم جيب لي شي واحد، ما تدخل صارتو. صافي، تعطات لنا مع الموظفة، سيطرنا، ماشي سيطرنا بواحد القوة بالحقرة، سيطرنا بالعاقة ديالنا، راك عارفين قادوس كله كيقول بطل. سيطرنا تماك. الدراري اللي في ال chambre معنا، واحد صفراوة، والدراري هبطوا عند رئيس المعقل، قال راه وقعت مشكل تماك والصداع. صدقت انا تغنيت مع خوتي، شفت واحد الحاجة ما عجبتنيش، واحد ولد حومتي جبت نفس عليه، تغنيت مع خوتي. كيزو كيفوتو تيفيكسيوني ل3 بالليل، كنهبط ال quartier. قال لي غير هبط، واقف تماك، شاف chambre، اي لعبه انا برزقي. تهبط توقف على بنادم تقول له كدا دير هادي، تلق البلاصة مع تماك. كان شبر وربعه د لي صابع كتباع ب 800 درهم حتى ل 400 درهم. ثلاثة د البلايص في الكروه الكبيرة كانوا تيتباعوا حتى 8000 درهم ثلاثة الشبوره. لا الشيف راه ما توقفني ما والو، انا برزقي، مالي الدار كيجيو لعندي بلا ما توقفني. قال لي صافي غير هبط. هبطت، كان عندي جوج بلازمات، كنهبط الدراري ضاربي فين قادوس. كي كنهبط كنعس نيشان في السطاره د ال WC، ال chambre كامل مربع، وكاين الطواليط وكاين السطاره اللي فوق الطواليط، وكاين واحد l'espace باقي شي متر ونص. اللي ضارب عين قادوس راه عارف. طلعت تماك رخيت بلاصتي، درت التلفازه ديالي قبالتي ودرت البلازما كنتموسق بيها. صافي، بقيت كنروج مع الدراري في quartier arabe. كان تيجي عندي مسكين، spécial dédicace لاحلى خويا عثمان فواز، الله يكبر بيك. تنجي كنبيعو كدا. كيجي واحد الانسان في التوبة من تفيكسيت، قال لي والو طلع عندي للبيت. قلت له لا. قال لي والو والله تجي لعندي. قلت له كيف؟ قال لي اطلع لعندي. هضر مع الموظفة وهضرنا، طلعت عنده ال chambre. داك الساعات كتبدا تطور الحالة د الحشيش من الكوكايين. كيجي كيقول لي راني باغي ندخل واحد الصخيره صاحبنا في quartier arabe وكذا. بديت كنخدم معاه، كندخلو ال chambre، الصخرة ديالو كيجيبها بالطوموبيل حتى الحومه، كيتلاقاو مالين الدار، كيصوبو داكشي. كنهبط وليت تندخلو، كنبيع في الزياره. الدراري كلشي، خويا ارا شي واحد، ارا شي جوج، ارا شي ثلاثه، وندخل عاوتاني السلعة اللي تباع لداخل والسلعه د مولاها. قسما بالله ورا الدراري عارفيني وضاربين معايا. واحد النهار كيتجمعوا البيت كامل، كيهبط يشكي الرئيس المعقل. رئيس المعقل شنو قال له؟ قال له غير يدخلوا للبيت شبكوها فيهم. ما صبنا، انا ما ننساش راني تفيكسيت مع عند خوتي، هبطت ل3 وطلعت للتوبة ل7. خوتي داخلين مع خويا، كان ضارب راسو، كي كنقولوا بالاحياء الشعبية مقرع فروا راسو داخل. صافي، كيتحمى فيهم البيت كامل، طراق الضرب فيهم وفي الاخرين. الصوبه كتضرب في السماء، الصوبه هي الماكله. ترونات كيقبضوا من رئيس المعقل، تيهبطوا من ال cachot. ملي كيهبطوا من ال cachot كيجي عندي فتاح، جيت معاهم، قلت له كيفاش انا خوتي كيتحموا فيهم؟ قال لي الا بغيتي تزيد معاهم يلاه نهبطك ال cachot. قلت له شنو هادشي؟ علاش؟ واش تحددني؟ هضر معايا. حيت انا تنقول حنا في يديهم، حنا ما بين يديهم، تيديروا اللي بغاو. قبضت وحنيت راسي. من بعدها بيومين كيقبضوا خويا، كيهزوه جوج خوتي بلا حكام بلا حكم. ممنوع هو تهز بنادم هنا قادوس البوركايز من غير الحكم النهائي، دايز في الحكم الاول في الاستئناف. قبضوا هزوهم غير بالحكم الاول، خلوني بوحدي. لا غدا تنتم خارج للزياره، خرجت للزياره، دخلت لقيت مالين الدار، سربيت الصخيره، صرت الصخيره، تنتم داخل تيعيط لي رئيس المعقل، صاحبنا طوطو اجي. قلت له شنو تما؟ بغيناك التقيه، راه جا امر موكل الملك، بغيناك التقيه. اويلي كيفاش نتوما تا هزيتو لي خوتي transfert وجيتي زعما انا بوحدك؟ اذا نتوما كمونيين. داوني لل greffe. ال greffe هو فين اول مرة كتدخل باش تحيد حوايجك، باش يسامحوا لك، باش تعلق اللوحه. عطاوني الماء في قرعه، قلت لهم ما غنتقياش. حين الناس، حين النساء، راه الدراري كيعرفوا، تيطلوا من الشرجم، بداو البنات طلعوا تيطلوا. انا مينط، قبل ما نتمينط قبضت كاس ضربته في راسي هرستو. قبضوا مينطوني عبد العالي الخصاصي، عيطوا للمدير رضا، السي رضا ولد المدينه. قال لي دابا غنخرجك لطبيب civil يدير لك راديو على كرشك ASP باش تعرف شنو كاين تماك. جيت انا قلت له يخرج راديو يبان داك الشيء. قلت له ارلي القرعة د الماء على وجهك. قبضت القرعه، بديت كنشرب، كندير صبعاني وكنتقيا، كنخلي صبعاني هنايا، كنحس بجوج ربعه هبطوا، تنولي نسد فمي، تنشد القرعة وكنشرب، كنولي نهبطها، كنولي بقيت مع دوكا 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 تا ساليت القرعه. قال لي سير بحالك. طلعت لل chambre، دخلت جلست. شنو قلت؟ قلت هادو راه يدخلوا عليا la FAI. شنو هي la FAI؟ كيتجمع 20 موظف تيدخلوا يفتشوا البيت كامل بالرواله، سروال بسروال، طاسه بطاسه. بقيت جالس ما بغيتش نوض نتقيا، يقول هذا بلاتي سي سعد ما قالوا، ندخلوا لقاوه تقيه، لقاو عنده السلعه. بقيت جالس، دارت شي 8 تاع الطلا، تقييت، بقاو صفر با عبد الله فات فات ما قاعد l'appel، قاعد l'appel l'appel. هما ما دايرينش l'appel، هما راه داخلين علينا la FAI تما. قال لي تقعد l'appel، طلع علينا النوبة الاولى غير واحد، تقعد l'appel. وقفنا، هو حل الباب وما تيتم داخل الفرق كامل، بداو تيقلبوا. انا ديك الساعة مازال ما تقيد السلعه. صافي قلبوا البيت كامل، خرجوا ما لقاو حتى شي حاجه. جلس، دار 10 د الليل تنتقيه، تقيد السلعه. عيطت من ال grille، بعت للدراري هادي اللي في البيت كدا وهادي طران طران، ندير العاقه. لا غدا شنو يولاو يدخلوا عليا la FAI في الصباح، يقولوا راه تقيه مع 3 د الليل ولا مع 4 الصباح. في الصباح عاوتاني تقعد l'appel كدا. هذيك الحشيش اللي تقييت قبضت انا وليت شربتها بالليل. تقعد l'appel، تقعد l'appel، تقعد l'appel. دخلوا مع 7 الصباح، قلبونا. قال لي من جاتك هاد الفلوس؟ البارح ما كانش عندك الفلوس. قلت له هاكا السي يوسف، دير اللي بغيتي، الحل راه ما بين يديك، كلشي ديالك. صافي قلبونا الطرق الطرق، ولا دخل عطاني رزقي. تيعيطولي الإدارة عند المدير، هبطت لعندو، دخلت عنده البيرو. السلام أستاذ، كي داير؟ بخير، لاباس عليك؟ قال لي اسمع ولدي، قال لي الزيارة ما تبقاش ديرها مع هادوك صحابك النزلاء. قلت له كيفاش؟ قال لي الزيارة تولي ديرها عندي. واو، شنو هاد الشيء؟ سالك تبع البطيخ. قلت له مرحبا، ما خصكش تبين نقطة ضعف بالله انت كديرها. واه الزيارة الجاية كنت مخارج عند المدير. كيدخلوا عندي موالين الدار، موالين الدار هازين. قلت له نشوف، حيت انا النوبة الاولى شرطت عليهم، قلت له لا يدخلوا عندي موالين الدار ما يتقلبوش، ولو كيدخلوا نيشان باب الكحلال عند موالي. قال لي صافي. كيجيبوا لي السخره، تجي الوالدة كتسلم عليا، وليدي وليدي مالو كذا. كيجيبوا لي موالين الدار السخره عاوتاني، طور خور كذا، هذيك كنسرطها، كنقبض العصير، كيدخلوا معاهم العصير كذا، كنسرط كنشرب العصير، كندخل دايرين ليا شكام في البيت، موقفين شاف chambre ي، كيقول لهم راه كيدخل الشيره. كيفاش هادشي؟ كيقبض عاوتاني نخرج، كيهبط عندهم شاف راه كيدخل الشيره، بعيهم يبدلوا الموظف. واحد النهار كندخل كنقبض شاف chambre ي، صافي قلت له اليوم الدنيا وغدا الاخيرة، اما انا اما نتايا. بقيت انا وياه الطباق، خرجونا كيفي كتيوه، هبطوا الحي الجديد. وانا في 7 دوزت يومين كيجيني الحكم ديالي استئناف، طلعت هبطت تيحيدوا لي 6 شهور، خوتي تيحيدوا لهم 6 شهور في بوركايز. ملي كنا كنطلعوا للمحكمة كيحضروا من بوركايز وانا كنحضر معاهم قادوس. تفاجات علينا، بقات لي شي 20 يوم. كيقبض داك اللي كان تيشكم بيا chef chambre ي داخل المؤسسة، كيصيفط لي الدراري الله يحفظك لا يسامح، انا القلب سميح ماشي خوف، كنحشمو. تصالحت انا وياه، رجعت للبيت. كيقبض شي يومين ولا 3 ايام، كنعيط لمالين الدار قلت لهم شنو في الرصيد، قسما بالله كان بقيت في ال civil ايما نصور داك الفلوس اللي صورتها في الحبس ديال عين قادوس. كيوضح لك بلا المندوبيه العامة لادارة السجون واعاده الادماج للسجين، بلا خصك دير عقلك وتسالي، هادشي ما فيهش الربح، هادشي فيه الخطية، كتأذي امك، كتأذي ناس اخرين، كتأذي راسك. حنا كنوجهو هاد ال message من القلب، خوتي سالي وسالي وديما بقى مكالي وسلكت بها البطيخ. حكاية ديال دليل سجين كتنتهي بعد ما عيطولنا la classe وخرجنا وتفاجات علينا وربي دار تاويد الخير، وقلبت في الصحيحة ديالي لقيتها مزيانه الحمد لله. وبنادم ديما partager، abonner، وتسنى واحد القصة اللي هي صدماتني من بعد ما توصلت بواحد الخبار من الوالدة الاخ ديالي اللي تحكم. ب10 سنوات.